حسين يا غريب أكو واحد من العلماء مجاور دائما عند الحسين يقعد، وجاءه زائر من العلماء، هو جاءه زائر يسأله، قال أنا زرت الشهداء كلهم، زرت الحسين وزرت الشهداء وزرت علي الأكبر عند رجليه ورح مضيت إلى العباس سلام الله عليه وزرته، فأين قبر عبد الله الرضيع؟ أبي أزور عبد الله الرضيع، أين قبره؟ يقول أنت سألتني سؤال ما وجدته أنا في كتاب يعني، فأصبر علي حتى أبحث أسأل. يقول في جنح الليل رأى الحسين سلام الله عليه في الرؤيا، قال له يا هذا يسمى باسمه، إذا جاءك زائري غداة غد وسألك عن ولدي عبد الله الرضيع فإنه مدفون على صدري. هذا عبد الله الرضيع له مقام عند الله عز وجل، بحيث الإمام الحجة في الزيارة، زيارة الناحية المقدسة، يزور زيارة خاصة. زين، طبعا أولاد الحسين كلهم علي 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 علي، حتى عبيد الله بن زياد لما سأل الإمام زين العابدين قال ما اسمك؟ قال علي. قال أوليس قتل الله عليا، يعني علي بن الحسين؟ قال له كان لي أخ قتله الناس. شوف كل إشارات رائعة، لكن يقول قتله الله، الإمام زين العابدين يقول قتله الناس. قال إن إن إنك أنت اسمك علي وأخوك اسمه علي، شنو هالقصة؟ قال إن أبي أحب أباه فسمى عليا وعليا وعليا، فلو ولد لأبي 1000 مولود لسماهم علي. إلا عبد الله الرضيع لأنه يحمل سر الكنية، وهذا كلام ما تستوعب الدقائق الصغيرة. الإمام الحسين سلام الله عليه يكنى بأبي عبد الله، ويقول الإمام الحجة يقول السلام على عبد الله الرضيع المرمي الصريع المتشحب دما على صدر أبيه الحسين، لعن الله راميه وقاتله حرملة ابن كاهل الأسدي. هذا كلام الإمام الحجة سلام الله عليه. لهذا يقال لما يظهر الإمام سلام الله عليه يأتي إلى ضريح أبي عبد الله الحسين ويسلم عليه، ينادي السلام عليك يا جداه يا أبا عبد الله، يأتي إليه الجواب وعليك السلام يا ولدي لماذا أبطأت عني، ثم يمد يده الإمام المنتظر، يمد يده ويخرج رضيع الحسين وينادي يا أهل العالم ما ذنب هذا الرضيع حتى يذبح عطشا، يا ناس يا ناس حتى الطفل مذبوح دمه على زند حسين مسفوح، ياهو اللي يساعدني ويجي نوح. لهذا الحسين عليه السلام بالذات عبد الله الرضيع جلله تحت ردائه، شلون يعود به إلى أمه الرباب؟ لهذا كان الحسين يقدم خطوة ويؤخر أخرى، ها؟ إلى أن أقبلت إليه العزيزة المدللة سكينة، قالت أبا أسقيت أخي ماء، أسقيت أخي ماء وجئتني بفاضل الماء؟ قال بني بني هاك أخاك مذبوحا،
صاحت بويا يا بويا الطفل للما يخذت بسهم العدم ذبوح جبت شنه الذنب يا ابن العملت والما يحاضر ما شربت عطشان ولسانك دلعت بعد أمه شو تقول خذيت سنوتي وظليت أسالي برويحتي والدمع حالي أدور على يميني وشمالي أهز المهد والمهد خالي خالي وحمل أمك قدما أسقطوا حنقا وطفل جدك في سهم الردى فطم